طيب دي المشكلة هنا، ودلوقتي اقول لك ازاي نحلها. والحقيقة حل المشكلة بسيط جدا، وهي انك بتيجي تدوس على انستول، وبعد كده بتيجي هنا تيجي نغير فولدر بس. يعني حتى لو انت في السي ممكن تعمل فولدر غيره او كده، تيجي عامل فولدر غيره مثلا سبورت سيلكت فولدر وانستول. خلاص كده يا معلم بدأت تسجل. حابب اقول لكم ان انا عملت سيرفر ديسكورد وعملت باتريون ودونيشن للي حابب يدعمني ماديا. كل اللينكات هتلاقوها في الديسكربشن.